قناة ناظور بريس.net، من الناظور إلى العالم. اعطيني سؤال نجاوبك عليه. السلام عليكم. السلام ورحمة الله لاباس؟ وبركاته. بخير؟ الله يبارك لاباس؟ فيك، عواش مبروكه. الله يحفظك. الله يجزيكم بخير. اليوم راكم مواجد في واحد السوق من اشهر الاسواق اللي كاينه هنا في الناظور، السوق ديال ايشوماي. نقول لنا شنو الاجواء ديالك اليوم على الايام الاولى ديال رمضان؟ دار باقي ما ظهر والو، الثمن هو هو، كل شيء هو هو. كيجيبوا بقرونيس كيقول لك اسيدي 1000 فرانك، هو بقرونيس مسالي كاع، كيقول لك 1000 فرانك ولكن كيعاودها في غامبه او شي خورير او شي حاجة كيعاودها، فهمتيني؟ حنا كنعرفوا السوق، كنعرفوا البحر، وحياتي كلها كناكلوا الحوت وكنعرفوا السوق. هاد الناس هادو بكل صراحة مافيا مافيا، ولكن المافيا راه كاينه في الموي بنيصار، في بنيصار كاينه المافيا. السوق كيتمشى على تا اربعة د اليدين عاد كيدخل هنا بالثمن. يعني كاين الشناقه بزاف. الشناقه موجودين. انا شفت الشناقه كيجوا حتى لهنا، كيفرض على مول الحوت كيقول له هذا 2000 فرانك، هذا 50 دورو، هذا 3000 فرانك، هذه 6000 فرانك، هذه لا. هادشي راه زعما لا يعقل، وهادشي راه شفتو بعيني وسمعته بودني. انا كنشهد على نفسي ما كنشهد على حد، ولكن هادشي اللي راه كيوقع هنا لا من الخضرة ولا من الحوت ولا من اللحم. واش اللحم دابا باقي كيسوى دابا 13 فرانك؟ لا يعقل، لا يعقل. هاد الناس ما نعرفناش هاد المافيا منين خارجه. هذا راه شبه انقلاب في الحياة ديال المغاربة. صعيب هادشي. صعيب، صعيب. صعيب صعيب. ما كنلحقوش اخويا، ما كنلحقوش. انا متقاعد، انا متقاعد راه كنكملها بالكريدي. فين الحكومة؟ فين متقاعد ما يزيدوه شيء باش يعيش؟ ما يمكنش، خصهم يزيدوه. يزيدوه. انما غيجي واحد النهار ويندموا عليه. انما الامور لا كتعجبش، تمشى بالخير. ما كتبشرش بالخير. خلينا من الديكورات والزواقات، داكشي ما عندنا ما نديرو به. le fond ما كاين ما يدير. وبالنسبة لذاك السيد اللي في مراكش اللي كيقول انه السيد غير 5 دراهم، شنو التعليق؟ هذاك رجل هذاك مسكين كيحب المساكن، ومراكش ما فيها حتى بحر، وكيجيبوا الحوت منين؟ من اكادير ولا ما ودايرين عرفت منين، 5 دراهم في مراكش. وكيجيبوا كيديروا ب5 دراهم. يقول لك كندي 2 دراهم، 2 دراهم كافيه. تهضر معاهم يقول لك حق المازوت غالي. هو هنا مريصار لهنا كيقول لك المازوت غالي. غير هنا. وحنا عندنا 2 بحور. كناكلوا الحوت بالثمن، مراكش كياكلوه ب5 دراهم. هذا راه لا يعقل زعما، هذا راه التخرويض راه واقع في البلاد، تخرويض. ولكن على من كنركزوا؟ على وزير الصيد البحري والفلاحه، هو اللي خصو يقوم بهذا الواجب، ماشي اي واحد. هو علاش داروك وزير ديال الفلاحة والصيد مراقبة البحري؟ في المراقبة. مراقبة. ايوا المراقبة خصها مراقب، وهكا كتمشى. حنا خدمنا كنعرفوا الداخلية وكنعرفوا شنو الله كاين. يحفظك ولكن شكراً على ومحزبين ومناقبيين وجمعويين، وكنعرفوا وفينا الغيرة ديال الوطن. لكن هاد الناس ما فيهمش غيره، فيهم حب فرانك. كيبيع اي حاجة، كيبيع الساس وحبه هو فرانك. هادشي خطير. الله يرحم الوالدين. شكراً، هاد بارك الله الفيديو لونسيه كيما راه، والله ما تقطع ما حاجة. تنقص منه. الله يرحم الوالدين. الله يرحم. هادشي اللي كنبغي، ما بارك تنقص الله والو. فيك. واللي بغاني يجي عندي. شكرا، شكرا. هادشي راه بارك الله فيك. لا يعقل. المنكر راه واقع، المنكر، المنكر. صحيح. المافيا، المافيا صراحة. والسلام عليكم. شكرا، بارك الله فيك. ونطلبوا ان شاء الله، الله سبحانه وتعالى يغيثنا في شوية الشتاء، والله يسر سيدنا. هو ساهم معنا، وقف لنا العيد. ما هذا هو شو التعليق الهدف. ديالك على البلاغ اللي دار الملك انه ما كاينش والله يا ودي من احسن بلاغ، من احسن بلاغ. كما البلاغات ديال الوالد ديالو الحسن الثاني الله يرحمه ويرحم جميع المسلمين، كيشوفوا في المساكين هادو وانت كتجيب حوالي ديال 500 600 الف فرانك. خطر هادشي، خطر. بحال اللي كتشري انت اللحم ب 20 30 الف فرانك الكيلو. راه خطر هادشي، خطر، خطر. إيه، عنده. اما بعض الناس كنعرفوهم ما راضيينش، باغيين العيد، انما علاش؟ بغاو ياكلوا مصلحة. الدقة في المسكين. مصلحة. وعندهم مصلحة، ما فيهمش الغيرة الوطنية. الغيرة ديال الوطن راه ما فيهمش، تنزعت منهم. فرانك اللي جر لهم الروح الوطنية. حنا لا، لا. 2 كيلو ديال الخبز كناكلوها وحامدين الله. الوطن هو الوطن لا غير. شوف فلسطين، شوف سوريا، شوف بعض الدول، شوف لبنان، كل شيء عايشين في المشاكل. واش هادو بغاو يعيشونا في المشاكل؟ لا، ما عندنا ما نديرو بالمشاكل. عشنا في الاضراب ديال 84 وخدمت فيه وكنعرفوه، راه وقع اللي وقع. علاش؟ من هاد الناس، هاد الشناقه، كاين اللي كيشنق الحواله، كيشنق الحوت، كاين اللي كيشنق غير الهضرة، شناق بالهضره وكذابه، يوصلوا خبر خطا. كنعرفوهم. شكراً. كنعرفوهم، راه ما بينهم راه توفاو، غدا يلقاو الله يخلصهم. الله يرحم الوالدين، شكرا على الكلمة الجميله. تاع الدقاق السيدة السن غاري السرطان غاري كسني المعدة كسني أكش تعيش غير لا سلماني تزد ما الشيء مسكين سلمان اش خدمة غدي ربحها خدمة غدي 78 توقع بني سوا سبور مويه خدمة غدي مريت تغوي سلمان خميت غاد فغار ربحها هو موين انا حدق نتعمان فارغ الزايد خانق وسرم بقرونيس الساردين خوريريس كان سيدي ربي وتغش النمر الخدمة عادي تقيد بنين ساعة واحد 83 من ونيت بنيت غابرين ساعة غير موين بنين ساعة خدمة غش خدمة غدير 87 يفق زير بحال 87 وفق برا التقاعد برا والو هذا الجين والو ونغسي في المسوا توتيش انا نغدي حبيبي والله يحسن عانو غار قلنا ذو بحرية قام يناقش غالي الزوثا والنص الصغار يمي قد يطنطن يا ربي قد يستحرى العرايش قد العرايش المحمدية والو والو مسكين ويخدم شا من ما يخدم شوية سين المالتيبو دياك حتى يشيكو بلاد دياك اسلم الشين غنغربحها انت الثاني تستعدين 70 دورو ذي فاسو تحت 29 دورو ماشي نسى بس فيهم غش يسلمان تسن السيازير غاب اني نغاب يسلمان الغاب اخصنا يسلمان نخش اقا وين السادين دي العيون عماو ما تغناش والو عمار واش توك غار مويه ديال العيون تو غادي نمي العسكري هكا غاز ديالني كشيخ دي سلمان باتر واتر الساردين واخ غير حقو سلم السني غسل هذا مش غير حقو قدام شنو هو ولي تقيت في السانيتي تو يدي داني تغار بحال هذا زلوزيف ما يزير غاب ولا تفدي اشاس سوذفر الحمد لله عاود قياقش الا كلشي. باش على زيرو مؤخرا مرة الحوايج اخصن ديال المغرب الا جيت النظر ناخذ كان كلشي من غير باش تمشتو شكون تغزاش كحورين انا التليفون يجي واحد جاسين 70 درهم دي فاس 7000 فرانك 7000 فرانك داني تاز سوم عاون عن سوم والله ما سلخ اني حيد 10000 باش تمسعد كاش السن شوية من مين غسن شوية فيهم غدي الذي قزان الذي سمسان وفيهم غمنا ويتقل مناي تي حولي الشنتي فوق انا سقاق حولي تغسكون 400000 غسكون 350000 غضرنا 50000 ولكن قزان لا قزان يعني زلوزان و مش خص الشيء المهم نبدا لي غير غنغدي النوضوع نغرب بدا يسري غير لين ديما الحمد لله. ولكن ايش الحاجة شنو هو سلمان لا تشغل سلمان سنزير النوضوع تشغل الفن تشغل الروح سلمان تشري سلمان ما تشغل تنسى النوضوع ودب شنو وين نغاب قايل نغاب واخا بس واخا فريكا وتبسر ولكن هنا المذاق ايه المذاق بحال الحمد لله.